يعود تاريخ ذكريات الأولى عن الإيرباص إلى عصر كونكورد. لن أنسى أبدا كيف كانت الإيرباص تسير على المدرج قبل الإقلاع في رحلتها الأولى. كان ذلك نحو شهر تموز يوليو عام 72. كانوا قد نظموا حفلة ضخمة آنذاك، وكانت طائرة الكونكورد تجثو على منبسط المدرج بينما تختال طائرة الإيرباص أمامها. عندما ترجلت من الطائرة اقترب مني صحفي ظريف وقال لي: تبدو مثل حفلة تعارف بين الطائرة الذكر الكونكورد والطائرة الأنثى الإيرباص. أيمكن تصنيف الطائرات بين ذكر وأنثى؟ من يعلم؟ نعلم أن بعض الطائرات تخلف وريثا جديدا، بينما تصبح بعض الطائرات الأخرى عاطلة من العمل. كانت طائرة السوبرسونيك كونكورد أعجوبة علم الطيران الفرنسي البريطاني، ولكنها أصبحت الآن من الماضي بعد أن انتهت مسيرتها من دون أن يلوح في الأفق أي طراز بديل لها. انتهت مسيرة طائرات الكارافيل التي شكلت أول مغامرة تقنية فرنسية لدخول عالم الملاحة الجوية عام 1973. بلغ عددها 280 طائرة فقط، نظرا إلى عدم إمكانية تطويرها. لم تتمكن تلك الطائرات من مجاراة ضغوط الأسواق العالمية والمنافسة القوية من قبل الشركات الأمريكية التي كانت تحتكر أجواء الملاحة الجوية كالبوينغ واللوكهايد أند دوغلاس. كشفت شركة الإيرباص عن أول مولود جديد لها سيوضع في الخدمة في مستهل القرن 21، وهو الآي 340. قام مصنع الطائرات الأوروبي بزيادة أسطوله الجوي خلال 30 سنة الماضية لمواكبة السوق العالمي. تنوعت أحجام الطائرات ربطا بنوع المهام المطلوبة منها، كتلك المخصصة للمسافات القصيرة والحمولة الصغيرة، أو تلك المخصصة للمسافات الطويلة والحمولة الثقيلة. على الرغم من اقتحامها السوق بعد منافستها البوينغ بفترة طويلة، تمكنت شركة الإيرباص وبفضل التصميم المشترك من قبل فرنسا وألمانيا من إنهاء عهد الاحتكار الأمريكي لسوق صناعة طائرات النقل الجوي العالمي والمضي قدما في منافسته. انطلقت الإيرباص من خانة المنافسة لتصبح رمزا للنجاح والجرأة، ولتتبوأ مكانة عريقة في الملاحة الجوية، وليخلد اسمها في تاريخ الطائرات الثقيلة. ما هي أسباب تفوقها؟ من أين تستقي هذه الطائرة العظيمة قواها؟ من هم المهندسون البارعون الذين جهزوها؟ تواكب الطائرة العظيمة الإيرباص التطور التكنولوجي المتلاحق. تتكون هذه الطائرة في الواقع ككل الطائرات الأخرى من 4 عناصر أساسية، هي الجناحان والمحرك وبدن الطائرة والسطح. تماما كأي كائن حي، تجتمع هذه العناصر ال4 التي ساهر على ابتكارها مهندسون مبدعون، وقام بفحصها مئات العمال التقنيين الملتزمين وتصنيعها بدقة شديدة بإشراف خبراء ماهرين في كيان واحد لإنتاج طائرة مميزة. إنها الطائرة القادرة على خوض غمار المنافسة الشرسة التي يشنها مصنعو الطائرات الأخرى سعيا لتلبية متطلبات السوق. تنافس كل طائرة قرينتها وتسعى لإثبات تفوقها في فئتها، سواء إن كانت ذات المسافة القصيرة أو المتوسطة أو الطويلة. كانت البداية مع طائرة الA300B ذات المسافة المتوسطة والحمولة العالية والقادرة على استيعاب 300 مسافر. كانت مزودة بمحركين مزدوجين، وكان وراء هذا التصميم الذكي لهذين المحركين روجر بيتاي المهندس التقني الأول في إيرباص. لم تكن فكرة عبقرية بالواقع، بل كانت الخطوة المنطقية التالية لتطوير كارافيل. كنا نبحث عن أفضل طريقة لاستيعاب ونقل 250 مسافرا على مسافة 4 أو 5 أميال، فجاء الحل باستعمال المحركين المزدوجين. كان هذا مفهوما متطورا في ذلك الوقت. أذكر عندما رافقت السيد بيتاي إلى الولايات المتحدة منذ سنوات عدة من أجل محاولة بيع فكرة هذا التصميم للشركات الأمريكية الكبرى، كنا نتلقى هذه الإجابة أينما ذهبنا: تريدون نقل 250 راكبا بواسطة محركين فقط؟ هذا لا يعقل، أنتم مجانين. لن يوافق أحد على ذلك. يعود السبب في هذا التردد إلى مقتضيات السوق الأمريكية.
لم تكن الشركات الأمريكية الكبرى قادرة على تخيل فكرة السفر فوق أراضي الولايات المتحدة بأمان من دون وجود عدد كاف من المحركات، أي 3 محركات على الأقل. إذا تعطل أحدها فسيكون هناك محركان آخران، أما إذا تعطل المحركان فسيكون الثالث قادرا على حمل الطائرة 50 كيلومترا إضافيا إلى بر الأمان. انطلاقا من خبرتهم الواسعة بطائرات الكارافيل، علق مصنعو الإيرباص آمالهم على الطائرات ذات المحركات الضخمة. يعتمد مبدأ القوة الدافعة على سحب الهواء من أمام الطائرة ودفعه بقوة إلى الخلف بواسطة محركات ذات سرعة عالية. طور هذا المفهوم من خلال تقسيم مجرى الهواء الذي يدخل المحرك إلى قسمين، بارد وساخن. يساعد نظام المحرك المروحي على تصنيع محركات أكثر قوة تستهلك كمية أقل من الوقود مع الحفاظ على 80% من قوة الدفع. انطلقت فكرة المحرك المروحي التوربيني في الستينيات والسبعينيات، ما أحدث تطورا هائلا في الملاحة المدنية من خلال تخفيف استهلاك الوقود وبالتالي تخفيض تكلفة السفر الجوي، ما أفسح في المجال أمام عدد أكبر من الناس الراغبين في السفر. واجه روجر بيتاي 3 احتمالات عندما جهز طائرة A300B بمحركين مزدوجين. عبر مصنع رولز رايس الذي كان يزود الشركة بمحركات الكونكورد عن تفضيله برنامج الأمريكان لوكهايد 1011. من ناحية أخرى، أكد مصنع المحركات الأمريكي برات أند ويتني التزامه المسبق ببرنامج البوينغ 747 وأنه لا يريد التعاطي مع الإيرباص، واصفا برنامجها الجديد بأنه من دون مستقبل منظور. أعلن أخيرا مصنع المحركات الأمريكي جنرال إلكتريك عن دعمه لنموذج ال A300B، علما أنه كان قد التزم مسبقا تصنيع الماكدونالد دوغلاس DC-10. كان رئيس إدارة شركة الجنرال إلكتريك ألماني الأصل، وكان قد التجأ إلى أمريكا خلال الحرب. لعبت جذوره الأوروبية دورا في منحه محركات DC-10 لبيتاي وفريقه الذين كانوا سعداء بالحصول على محرك مصنوع بدقة وجاهز للاستعمال إضافة إلى تكلفته الزهيدة. كانت الناحية الإيجابية الثانية أنه سيتم صنع المحرك في فرنسا بواسطة قطع سيؤمنها المصنع الأمريكي، إضافة إلى قطع أخرى ستؤمنها شركات فرنسية وألمانية. كانت الإيرباص موفقة في عدم تبني أي مصنع أمريكي نموذج المحرك المزدوج، ثم اتضح أن هذا النموذج كان سابقا لعصره. اعتمدت كل الطائرات التي أطلقتها بوينغ بشكل متلاحق، سواء إن كان من فئة 757 أم 767 أو 777 أو طائرات الجيل الجديد مثل 737 نموذج المحرك المزدوج. كنا موفقين باعتماد هذا النموذج، وبكون البوينغ قد قللت من أهمية الإيرباص، لكن عندما تنبهت واعتمدت نموذج المحرك المزدوج كان قد فات الأوان. كنا قد اكتسبنا موقعا مرموقا في السوق. الميزة الأخرى لهذه الطائرة حجمها الواسع. لم يعد نقل الحاويات محصورا في الطائرات الضخمة مثل 747، بل أصبح ممكنا من خلال الطائرات ذات المسافة المتوسطة. كان هذا إنجازا متقدما، لأن الطائرات ذات المسافة المتوسطة لم تكن تستخدم في نقل البضائع قبلا. أصبحت الطائرات ذات الحمولة المتوسطة على غرار الإيرباص تستعمل للشحن الجوي بعدها. كيف ابتكر فريق روجر بيتاي هذا التصميم لبدن الطائرة الذي كان العنصر العبقري الثاني وراء التفوق المستقبلي لطائرة الإيرباص؟ علمنا أن قطر بدن الطائرة يجب أن يكون 5 أمتار و54 سنتيمترا لكي تتمكن من استيعاب 8 ركاب يجلسون جنبا إلى جنب. هذا القطر لم يكن كافيا لنعادل قدرة الشحن الموجودة عند DC-10 و747. فكرنا بطريقة أخرى لنوازي بين حجم حاويات الأمتعة وحاويات الشحن، ووجدنا حلا يقضي بزيادة القطر 10 سنتيمترات ليبلغ 5 أمتار و65 سنتيمترا. بقي أن نجد حلولا بديلة لتعويض خسارة 400 كيلوغرام.
كنا نسعى لوسيلة لنقل الركاب والأمتعة وتكون صالحة للشحن أيضا. لا يمكن للطائرة أن تبقى معلقة في الهواء بنفسها لأنها تحتاج إلى قوة دفع عمودية تعادل وزنها. تنتج قوة الدفع هذه من خلال الهواء الذي يمر حول الأجنحة ليخلق قوة إيرودينامية توازن ثقل الطائرة. هكذا تبقى الطائرة معلقة في الهواء. تنشأ هذه القوة الإيرودينامية من ظاهرة فيزيائية تدعى زاوية السقوط. إنها زاوية التقاء مجرى الهواء بالجناح، ولكن عندما تستهل القوة الدافعة العمودية سيمنع احتكاك الأجنحة بالهواء حركتها نحو الأمام. وهنا يأتي دور المحرك الذي يوازن مقاومة الهواء لجناحي الطائرة. كنا نسعى لتطوير جناح يخفف من استهلاك الوقود في الطائرات ذات المسافة المتوسطة. هذا ما جعلنا نبتكر جناحا صغيرا وخفيف الوزن بعض الشيء يسمح للطائرة بالارتفاع بسرعة، حتى لو استهلكت في أثناء الطيران كمية وقود أكثر من الطائرات ذات الأجنحة الضخمة مثل البوينغ. كان يجب أيضا أن ندع مجالا لإدخال تطويرات لاحقة، لذا ارتأينا التوصل إلى حل وسط قمنا بدراسته بعناية. لم نكن آنذاك نملك أجهزة الحاسوب المتطورة التي بحوزتنا اليوم. اخترنا نموذجا من أصل 27 جناحا مختلفا قامت بتجربتها هوكر سيدلي في نفق هوائي، بينما نستطيع اليوم إجراء الاختبارات على آلاف أنواع الأجنحة بواسطة الحواسيب الحديثة. يعتبر سطح الطائرة بمثابة الدماغ المحرك للطائرة، يتكون من بضعة أمتار مكعبة تسيطر على كل حركات الطائرة. إنه عبارة عن مركز أعصاب يتحكم بكل تفاصيل ملاحة الطائرة وأجهزة الاتصالات والمراقبة. هل كان سطح طائرة الA300 مجهزا بابتكارات فريدة؟ لم يكن هناك أي تصميم ثوري فيما يتعلق بسطح الطائرة. كان تصميمه جيدا بالفعل، وأضيفت إليه نفحة فرنسية ناعمة، ولكنه لم يكن تصميما ثوريا. قضت الفكرة الأساسية لتطوير سطح الطائرة بمتابعة التحديثات التي أجريت على الكارافيل من خلال الاستغناء عن مهندس الطيران الإضافي والاستعاضة عنه بغرفة قيادة تسع لشخصين فقط. أدركت الإيرباص بعد التشاور مع زبائنها أنهم غير مستعدين بعد لهذا النوع من التطوير. كنا نريد غرفة قيادة تسع لشخصين، ولكننا تخلينا عن الفكرة بعد مشاورة شركات إير فرانس ولوفتهانزا. طلبوا تصاميم لغرفة القيادة تضم الربابن التقليديين إضافة إلى شخص ثالث، عادة ما يكون مهندس طيران على متن طائرات إير فرانس أو ربانا إضافيا على متن طائرات لوفتهانزا، ويتولى مراقبة أنظمة عمل المحرك على اللوحات الجانبية. استدعى تطبيق هذه الخيارات التكنولوجية لتصنيع كميات كبيرة من الطائرات نظام تصنيع حديث. جاء حل هذه المشكلة على يد الألماني فيليكس كراخت. اقترحت أنا وبيتاي فكرة التصنيع المشترك، حيث تؤمن القطع الكبيرة المجهزة الطائرة تماما بالمعدات الإلكترونية والهيدروليكية. تولت مهمة دراسة وتصنيع الأجنحة شركة هوكر سيدلي التي أصبح اسمها فيما بعد بريتش ايروسبيس.
تولت الشركتان الألمانيتان MBB و VFW شركات داتش فوكر تصنيع أجزاء الأجنحة المتحركة والأجزاء الأساسية في بدن الطائرة. جهزت الأيروسبيسيال ومقرها نانت وسان نازير مقدم الطائرة وأجزاء الجناح الأوسط وبدن الطائرة وسطحها. وأخذت شركة كازا في أسبانيا على عاتقها مهمة تصنيع جهاز حفظ التوازن الأفقي للطائرة وأبواب الركاب، وكانت المحركات تستخدم من ستيكما في باريس وتجمع الطائرة في تولوز. لم يكن ممكنا نقل القطع الضخمة بواسطة القطارات، لذا وجب نقلها بواسطة الطائرات. كانت الطائرة الوحيدة القادرة على نقل هذه القطع الضخمة تدعى سوبر جوبي، وهي طائرة طريفة الشكل تصنع في سانتا باربارا في كاليفورنيا. قررت أن أشتري الطائرتين منها فورا، وأصررت على شركائي مدة 4 أو 5 أشهر حتى وافقوا على شرائها. وافق شركاء كراخت على هذا الاستثمار. كانت فكرة شراء الطائرتين طموحة جدا وذات استراتيجية شديدة الفعالية. لم يتم تسليم الطائرتين في الموعد المحدد، لذا شحنت أجزاء أول نموذج من الإيرباص إلى بوردو، ثم نقلت بواسطة الشاحنات إلى تولوز، واتسمت هذه المرحلة الأخيرة بالفوضى. واكبت الشرطة الشاحنات، وقطعت بعض الأشجار على جانب الطرقات، وتم فك أسلاك الطاقة مخافة أن تنقطع. لم يكن ممكنا متابعة عمليات النقل هذه أسبوعيا بعد انطلاق عمليات التصنيع الكاملة لطائرات الإيرباص. ساهمت هذه المشقات في إظهار أهمية طائرة الجوبي. على الرغم من مشاكل المرحلة الأولى، تم تجميع سطح الطائرة وبدنها والأجنحة والمحرك في هيكل واحد. هبطت الطائرة حديثة العهد بعد رحلتها الأولى بنعومة على المدرج أمام أنظار مصنعيها المعجبين. حلقت طائرة الإيرباص الأولى بشكل جيد اليوم بعد مرور 3 سنوات و5 أشهر على إطلاق المشروع، ما يعتبر إنجازا بحق. أود أن أشكر 10,000 عامل في ألمانيا وبريطانيا وهولندا وفرنسا على مساهمتهم. نحن نتكلم لغات مختلفة، ولكننا تفاهمنا وحققنا اليوم إنجازا رائعا. الشيء الجدير بالذكر هو استعمال الربان الأوتوماتيكي. أعتقد أنها الرحلة الأولى التي يستخدم فيها. استخدمناه 3 مرات وهو يعمل بشكل ممتاز. لذا إضافة إلى أفراد الفريق ال5 هنا، أصبح لدينا ربان أوتوماتيكي. شكرا لكم أيها السادة. يعود اعتبار الربان الأوتوماتيكي فردا إضافيا من الفريق إلى تصميم الإيرباص، على أن تتابع مسيرة طائرة الكارافيل الرائدة، حيث كانت تحتوي أيضا على ربان أوتوماتيكي نال قسطا كبيرا من الثناء خلال الستينيات. يمكننا التحكم أوتوماتيكيا بكل مناورات الهبوط بغض النظر عن الأحوال الجوية، وحتى على ارتفاع 15,000 قدم انطلاقا من آخر المدرج. إنه توجيه يعول عليه، يخفض من استهلاك الوقود ويساعد في تحقيق هبوط ناجح. يجب ألا ننسى ذكر الكارافيل، لأن نظام الهبوط الأوتوماتيكي كان ميزة عند مصنعي إيروسبيسيال. سخرت هذه الخبرة لتعزيز أداء طائرات الكونكورد، كما استفادت منها الإيرباص. كانت المبدأ الأساسي وراء نظام التحليق الكهربائي الموجود في نموذج A320. اكتسبت الإيرباص شهرة سريعة لكونها الطائرة الآمنة والاقتصادية في آن معا. كيف تمكن ممولوها من إطلاقها بقوة في سوق يتحكم فيه منافسوها بنسبة 98%؟
اقتضت الخطوة الأولى إقناع بعض الشركات المشهورة مثل لوفتهانزا والخطوط الجوية الأفريقية. أقنعنا أيضا بعض الشركات الأخرى باستخدام طائراتنا في ظروف صعبة، طبعا في كوريا وتايلاند مثلا. إن عائلة صانعي الطائرات صغيرة جدا، وعندما يشتهر شيء تنتشر أخباره بسرعة. أتت نقطة التحول عندما نجحنا في إقناع فرانك بورمان باستعمال طائرات الإيرباص على الخطين 10 و11 في إيسترن إيرلاينز. تقع شركة الإيسترن إيرلاينز في ميامي، وكانت لاعبا كبيرا في مضمار الخطوط الجوية، وكانت تشتهر بتسيير الرحلات من ميامي إلى نيويورك. أصبحت الآن العرابة الأمريكية لطائرات الإيرباص، ويعود الفضل في ذلك إلى الهالة التي كانت تحيط بمدير الشركة وبطل الناس فرانك بورمان. تحدت أخيرا شركة خطوط جوية أمريكية شركة بوينغ الأمريكية وأتباعها من خلال استعمالها طائرات أوروبية الصنع. عزز هذا الإنجاز صورتنا، وتجاوز هذا الأمر حدود الولايات المتحدة، حيث لا يثار عادة كثير من التساؤلات حول هذا النوع من الصفقات. تمكنت طائرة الA300B من إثبات موقعها في السوق، بما أن السوق يتطور بسرعة فيجب أن تكتمل العائلة لكي تبقى بقية أفرادها على قيد الحياة. ربما كان حجم الA300 أكبر من حاجة السوق في ذلك الوقت. لقد انصاعت شركة الإيرباص وشركاؤها لضغوط شركات الطيران، أقصد شركات الطيران الكبرى مثل لوفتهانزا وسويس إير، وقررت أن توسع فئة الA300 لتشمل أخا أصغر حجما سمي الA310. ونحن اغتنمنا الفرصة لإضافة تقنيات جديدة في مجال الأنظمة. إن الطائرة الجديدة تستوجب محركا جديدا. تولت الجنرال إلكتريك تجهيز المحرك النفاث للA310. بما أن الأمور كانت تجري بشكل معين في عالم الخطوط الجوية، علمت الإيرباص أنها لكي تنضم إلى فريق مصنعي الطائرات يجب أن تكون في موقع يخولها عرض أنواع مختلفة من المحركات. انضمت شركة برات أند ويتني الأمريكية التي كانت ترى مستقبلا باهرا أمام الإيرباص إلى لائحة مزوديها بالمحركات. كان التغيير الأبرز ظاهرا في بدن الطائرة. بلغ قطر الA310 مثلا 5 أمتار و64 سنتيمترا، ولكنها كانت أقصر ب7 أمتار عن سابقتها وتتسع ل220 راكبا، وكان هذا يعد رفاهية نسبية في ذلك الوقت. كانت تكمن ورقة الA310 الرابحة بعد 10 سنين على إطلاق الA300 في التحديثات التقنية التي أدخلتها إلى مضمار الملاحة المدنية. إن إيرودينامية طائرات النقل السريعة تعني الحاجة إلى أشكال معقدة جدا للحصول على أفضلية في مجال استهلاك الوقود والسفر بسرعة مقبولة. مع الA300 حافظنا على الشكل التقليدي، ما يعني أننا لم نتمكن من تحسين شكل الجناحين للحصول على أفضلية إيرودينامية. لكن فيما يتعلق بالA310 تمكنا من تطوير ما يعرف بالتقطيع وجهاز التوزيع، اللذين سمحا لنا بمنح الجناحين شكلا معقدا.
تمكنا من جعل الA 310 أسرع بقليل من الA 300، بما أن جناحيها أخف وأسمك بمعدل 15 إلى 1/10%، مما سمح لنا بزيادة كمية الوقود. مهدت الA 310 الطريقة لاستعمال أنظمة التحكم الكهربائية التي أضفناها لاحقا إلى الA 320. كانت الإيرباص رائدة في تطوير عمليات القطع المتحركة في الجناحين التي يتحكم فيها الحاسوب. إنها القطع المتحركة في مقدم الجناحين التي تساعد الجناحين الصغيرين في المحافظة على التوازن الجانبي للطائرة. بدت فكرة استعمال الحاسوب لقيادة الطائرة فكرة غريبة في البداية، لكن حسنات هذه التكنولوجيا دفعت المهندسين إلى المحافظة على دور الحاسوب المساند لعملية الطيران. يجدر بنا العلم أن الحاسوب يساند الربان ولكنه لا يأخذ مكانه. ومع أن نظام المساندة هذا لم يكن يستعمل كثيرا في الA 310، تم الاستغناء عن بعض معدات التحكم الميكانيكي لتخفيف وزن الطائرة. لم تكن أجهزة الحاسوب التي توضع على متن الطائرات المدنية ظاهرة للعيان. إن العنصر الجديد الذي استحدث على متن الA 310 كان تعديل حجم خزان الوقود ليأخذ شكلا أفقيا، ما يسمح بمزيد من الامتداد الطولي لبدن الطائرة. ويخول الامتداد الأفقي لخزان الوقود إرجاع مركز الثقل، ما يعني تحقيق مزيد من التوازن فيما يتعلق بالديناميكية الهوائية. ستنخفض بهذه الطريقة مقاومة الهواء لبدن الطائرة، لذا سينخفض استهلاك الوقود أيضا. يجب مراقبة مركز الثقل خلال الطيران عندما نعتمد هذا النظام للتأكد من كونه في موقعه المناسب، ويستدعي هذا الأمر الاستعانة بربان أوتوماتيكي ذي نظام أكثر تعقيدا ودقة من أي نظام طائرة عادية أخرى. أدخل تعديل آخر على سطح الطائرة من خلال تجهيزها بشاشات تلفزة لعرض المعلومات خلال الطيران والمتعلقة بالمسار والسرعة والارتفاع والمسار المنحدر. تتولى شاشات أخرى مراقبة الأنظمة المختلفة كحركة الجناحين الصغيرين وحركة الرياح ومستويات الوقود. ما بدأ أمرا بديهيا تحول لاحقا إلى علم يدرس العلاقة المشتركة بين الإنسان والآلة. ستهتم الإيرباص اهتماما خاصا بهذه العلاقة المشتركة على متن كل تصاميمها الجديدة. أثبتت الإيرباص نفسها في سوق الطائرات ذات المسافة المتوسطة بعد إطلاقها الA 300 والA 310. آن الأوان لخوض غمار سوق الطائرات ذات المسافات الطويلة من خلال طائرة ثقيلة ذات 4 محركات، وسوق الطائرات ذات المسافات القصيرة بواسطة طائرة ذات محركين مزدوجين. لكن من سينطلق أولا؟ لم يكن هذا خيارا سهلا. أطلقت الطائرة ذات المحرك المزدوج أولا نظرا إلى حاجة السوق الملحة إليها. كانت الطائرات قديمة الطراز التي تعمل منذ 10 سنوات مثل الDC-9 وأول نموذج من 737 بحاجة إلى تبديل فوري. هذا إضافة إلى النمو الذي يشهده هذا القطاع في الأسواق العالمية، حيث تبرز شركات خطوط جوية جديدة تسير رحلات بين المدن الصغيرة. وقد أثبتت خبرتنا المسبقة أننا كنا محقين في خيارنا، لذا أطلقنا الA 320. لم تكن الطائرة الوحيدة في فئتها، بل أضفنا إليها لاحقا 319 و321. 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 319
برزت ميزتها الأساسية بالقدرة الواسعة على استعمال نظام التحكم الكهربائي الذي يشغل بواسطة أدوات تحكم استحدثت في مجال الطيران المدني وتدعى العصا الجانبية القصيرة. كانت الكونكورد الطائرة المدنية الأولى التي تتمتع بنظام تحكم كهربائي، ولكنها احتفظت بنظام التحكم العادي لأنها كانت تعمل على نظام هيدروليكي وميكانيكي احتياطي. لم تكن النماذج الأولية للحاسبات رقمية آنذاك، لذا وجب التزام الحذر بالنسبة إلى طائرات الكونكورد عند استعمال نظام التحكم الكهربائي. ثم ساهم التطور التكنولوجي في إنتاج حاسبات رقمية أكثر تطورا ويمكن الاعتماد عليها، ويسهل تصميمها إضافة ذاكرة واسعة إليها من دون أن تأخذ مساحة إضافية. متى ما وجدت كل هذه القطع الإلكترونية على متن الطائرة، فلما لا نتخلص من كل هذه الأسلاك فنستخدم الحاسوب عوضا عنها؟ كيف يمكنك تشغيل الحاسوب؟ بواسطة الفأرة وعصا القيادة المصغرة، كما لو أنك تريد أن تستخدم ألعاب الحاسوب. هذه واجهة الاستخدام الطبيعية، وهي ليست مثل عمود التحكم السابق. ربما كانت الحل الطبيعي، ولكن ربان الطائرة لم يكن واثقا، لذا وجب إقناعه. أعتقد أنني محق عندما أقول إن العصا الجانبية قد استعملت في النموذج الثالث من الA300. وضعنا عصا جانبية وقام بتجربتها نحو 500 ربان، ثم أجرينا استطلاعا للرأي لأخذ تعليقاتهم وتقويمهم لأدائها. قررت الإيرباص أن تنفذ هذا المشروع بعد هذه الدراسات الشاملة. كان هناك دعم لاستخدام هذا النوع من أدوات التحكم. أصبحت القطع الإلكترونية موجودة في كل أنظمة الطائرة، وغدت الA320 طائرة مواكبة لعصر الحاسوب، كما أعلنت نهاية عهد الرجل الثالث في غرفة القيادة. استوجبت الأنظمة الإلكترونية الشاملة وجود أنظمة مساندة لها. لا يتولى أمر مراقبة الطائرة حاسوب واحد فحسب، بل 5 حواسيب يستلم زمام القيادة واحد منها في حال تعطل أحد الحواسيب الأخرى. ولجعل النظام أكثر أماناً، تم تقسيم كل حاسوب إلى جزئين منفصلين مجهزين ببرامج مساندة مستقلة مبرمجة بلغتين مختلفتين لتجنب أي أعطال طارئة. ماذا إذا تعطلت كل الحواسيب؟ يمكن عندئذ التحكم ميكانيكيا بعملية الهبوط إلى بر الأمان. عمدنا إلى اتخاذ إجراءات احتياطية وقائية على الطائرة، وبعد تجارب عديدة على نموذج مشابه للطائرة قررنا إضافة ما يسمى بنظام الحماية عند السقوط. أصبحت هذه الميزة موجودة في كل تصاميمنا، فهي تحافظ على مقدم الطائرة في وضع ثابت عند الهبوط، كما تؤمن أيضا الحماية من خلال التخفيف من الانحدار الجانبي. تستطيع هذه الطائرة التحليق رأسا على عقب إن أراد الربان، ولكن هذا لن يحدث إن كان هناك ركاب على متنها طبعا. لقد بنيناها مع مراعاة كل مقاييس السلامة الوقائية اللازمة. استحدثت هذه الإجراءات الوقائية لتحافظ هذه الطائرة على معايير السلامة المعتادة في الطائرات التجارية أو ما يعرف بالحجاب الجوي. الآن يستطيع أفراد الفريق التفرغ للقيام بواجباتهم بعد ضمان سلامتهم. أصبح هذا ممكنا على متن الA320 التي صممتها شركة سيارات بورش. عندما تتفقد سطح طائرة حديثة وعصرية، لابد من أن يلفت نظرك استعمال واجهة الحواسيب، إضافة إلى المؤشر والفأرة أو ما يشابهها. لا تهدف واجهة الحواسيب إلى تصعيب الأمور على الربان أو جعل قيادة الطائرة أصعب من قبل. يتناسب هذا النظام المتكامل مع التدريبات التي يتلقاها الربان والمعلومات التي قد يكون اكتسبها خارج إطار عمله.
بما أن الأجيال الجديدة تجد سهولة في التعاطي مع عصا التحكم وفي استخدام أنظمة الحواسيب. برز مفهوم جديد للطيران بعد إطلاق الA320 وتغيرت كل الوظائف السابقة والتقليدية لأعضاء الفريق. استخدم الربان الأوتوماتيكي خلال الطيران، لذا استغنى الربان عن مهام عديدة كان يقوم بها على متن الطائرات القديمة. من ناحية أخرى تستلزم إدارة الطائرة الاستباق الدائم للأمور، ما يستدعي التوقع المسبق للمشاكل وضمان أفضل استعمال للمعدات على متن الطائرة كي تكون الرحلة اقتصادية وآمنة ومريحة قدر الإمكان. يجب لهذه الغاية استعمال جميع الأنظمة المتوافرة بشكل مكثف من الناحية الافتراضية وليس العملية، بما أن الحاسوب يتحكم في كل شيء. إن الطائرة الناجحة تعني محركاً ناجحاً. تولت الشركة الفرنسية الأمريكية المشتركة CFM التي أسستها شركة جنرال إلكتريك بالتعاون مع ستيكما تزويد الA320 بمحرك من طراز CF56 كان قد استعمل من قبل على متن الطائرة من طراز 737. كان المحرك قادراً على توليد قوة دفع هائلة. سجلت حاسبات الطائرة طاقة لم يشهد لها مثيل بعد تجربته. أصبحنا نعتمد على الحاسوب الآن، فهو بمثابة دماغ المحرك. إنه يتلقى الأوامر من الربان من خلال أجهزة التحكم بالسرعة، ويتلقى المعلومات أيضا عن جميع المعايير الداخلية مثل سرعة دوران المحرك والحرارة وضغط الوقود والزيت والضغط بشكل عام، والمعلومات عن المعايير الخارجية مثل سرعة الطائرة وسرعة الهواء والحرارة الخارجية ونسبة الرطوبة الجوية والضغط الجوي وغير ذلك. يمكن تجهيز الطائرة أيضا بمحركات يندمج فيها الحاسوب بشكل جيد، ويتولى تزويدها تجمع شركات منافسة يتألف من شركات أمريكية وبريطانية وألمانية ويابانية. أدى النجاح المتزايد لعائلة الA320 إلى زيادة نسبة مبيعات الإيرباص في هذا القطاع من السوق. لعب التنوع في أجسام الطائرات التي كانت تتشابه من حيث القطر ويختلف طولها وفقا لفئتها دورا أساسيا في زيادة مبيعات مصنع الطائرات الأوروبي. كانت عائلة الإيرباص الأولى في فئتها وتؤمن كل وسائل الراحة والأداء وجميع الإمكانات. جاء توزيع الركاب على النماذج التالية كالآتي: 186 راكبا على متن 321، و150 راكبا على متن 320، و120 راكبا على متن الA319، و100 راكب على متن الطائرة التي لا تزال قيد التصنيع أي 318. جرى هذا التحديث الأساسي في جسم الطائرة بعد البدء باستعمال أنظمة ألياف الكربون. شكل استعمال الكربون حلاً أساسياً لتطوير جسم الطائرة من خلال خفض وزنها وزيادة فعاليتها. وجب بعد ذلك إضافة تقنيات جديدة للوقاية من الصواعق، لأن الطائرات تتعرض يوميا للصواعق. أصبح هذا ممكنا بفضل جسم الطائرة المغلف معدنيا، ما يخفف من نسبة الضرر. فهكذا لا تحدث الصاعقة إلا شقا بسيطا جدا في هيكل الطائرة. إن الكربون هو بمثابة مادة عازلة وقد تثقب الصواعق الهيكل. للحؤول دون حصول هذا الأمر تغطى طبقة الكربون الخارجية بشبكة أسلاك معدنية على هيكل الطائرة الخارجي، وذلك لتشتيت الشحنات الكهربائية التي تولدها الصاعقة. ثم أجرينا تغييرا جذريا من الA310 والA320 فيما يتعلق ببعض الأدوات، ومنها عملية النقل والصيانة، وهذا ما جعل الA320 أكثر نجاحا، والتي حافظنا عليها مع الA330 والA340.
إن ثروة الميكانيكي الصناعي فيليكس كراخت في ازدياد مستمر. سيتم تجميع نماذج 321 و319 و318 أيضا في هامبورغ من الآن فصاعدا. أضيف مبنى لتجميع الA 320 في تولوز بجانب منطقة تجميع الA 300 والA 310. لم تكتمل عائلة الإيرباص بعد. إنها تستعد لاستقبال طائرة ضخمة وذات مسافة طويلة ومجهزة لتباري منافساتها. بعد دراسات دقيقة ارتأت الإيرباص أن أي طائرة لا يتجاوز نطاق تحليقها 4 أو 5 آلاف كيلومتر ستكون أكثر فعالية إذا جهزت بمحركين فقط. أما على صعيد المسافات الطويلة فستكون الطائرات ذات المحركات الأربعة أكثر كفاءة. يتبين لنا أن فكرة تصنيع طائرات ذات محركات أربعة تراود أذهان مصنعي الإيرباص منذ فترة طويلة. استولينا في الوقت نفسه على سوق المحركات المزدوجة، وكان سوق طائراتنا يشهد تصاعدا ملموسا. مع أن الA 310 كانت طائرة عصرية، إلا أنها كانت صغيرة الحجم. كان يجب أن يكون حجم الA 300 B2 أكبر منها. كنا بحاجة إلى وريث الA 300 وللبي 4 كنا بحاجة إلى الA 330. نشأ نوع من الخلاف الداخلي في الإيرباص بين مؤيدي إطلاق الA 330 ومؤيدي الA 340. كنت شخصيا من مؤيدي الA 340. إن جوهرة الأسطول الجوي يجب أن تتمتع ب4 محركات، وأن تمتاز بالضخامة، وأن تكون ذات مسافة طويلة. كانت هذه الطائرة التي نحتاج إليها. تحول مكتب التصميم إلى خلية نحل. تم الاقتراح أن من خلال استعمالنا التقنيات الحديثة سنستطيع تصنيع طائرتين ذواتي هيكل جناحي مشابه ومجهزتين بمحركين أو ب4 محركات. أطلقت الA 330 والA 340 بشكل متلاحق وبخط إنتاج واحد من قبل المهندسين وفريق العمل نفسه، كما جهز بعضها بمحركين وآخر ب4. أصبح الخيار واسعا فعلا أمام الشركات أيضا، سواء من ناحية اختيار المحرك أم النموذج. يمكن قيادة الA 330 بواسطة محركين من صنع رولز رويس أو بريت أند ويتني أو جنرال إلكتريك. أما بالنسبة إلى الA 340 فسيكون الخيار بين محركين من رولز رويس أو محركين من SFM الشركة الأمريكية والفرنسية المشتركة. يتشابه نموذجا الA 330 والA 340 من ناحية القطر الذي يبلغ 5 أمتار و64 سنتيمترا، أي كنموذج الA 300. أصبح هذا الرقم مميزا في مجال علم الطيران الحديث. الطريقة الوحيدة لتحمل تكلفة هذا البرنامج كان من خلال استخدامه في جميع الطائرات المزودة بمحركين أو ب4 محركات. إن الطائرة المزودة بمحركين خفيفة الوزن نسبيا مقارنة بتلك المزودة ب4 محركات، لأنها تحمل كمية وقود أكبر. بما أن الطائرة ذات المحركات الأربعة أثقل نسبيا، فإننا نتوقع أن يكون الجناحان أقوى وأثقل، لكن هذا ليس هو الواقع، لأنه يمكننا استخدام وزن المحركات لجعل الجناحين قادرين على موازنة ثقل الطائرة. هكذا تمكنا من التوصل إلى الشكل التقريبي للجناحين بالنسبة إلى الطائرة ذات المحركين أو تلك المزودة ب4 محركات. في النهاية إن هذه التعديلات الهيكلية بسيطة نسبيا،
إضافة إلى بعض التعديلات في الأنظمة مثل بالتزود بالوقود. من أجل الاحتفاظ بالأي 340 في كنف العائلة، أردنا أن يكون تصميم سطحها مشابها قدر الإمكان لسطح الأي 320. لم تكونا متشابهتين لأن الأخيرة استلزمت 4 أجهزة للتحكم بالسرعة و4 مطافئ حرائق. كان تدريب أعضاء الفريق لقيادة إحدى الطائرتين سهلا. إن السهولة النسبية التي يجدها الربان عند قيادته أي نموذج للإيرباص من دون الحاجة إلى تدريب إضافي تعرف بالخصائص المشتركة. إذا وضعت ربانا في غرفة قيادة كهذه وسألته هل هذه غرفة قيادة الأي 330 أو الأي 320 فسيتردد أفضل الطيارين قبل الإجابة. إنها الأي 330 فعلا، ولكن لا يمكننا معرفة ذلك فورا. تتشابه وظائف سطح الطائرة من حيث وجود حواسيب لإدارة الملاحة الجوية وعصا التحكم الجانبية وأزرار التحكم الأساسية، وحتى توزيع لوحات التحكم العلوية متشابهة بين نماذج الطائرات العديدة. إنها طائرة ذات حجم مختلف، لذا لا تحتوي على الأجهزة نفسها. يجب أن توازن بين التطويرات التقنية العالية على متن الطائرة والحفاظ على الخصائص المشتركة والمألوفة على متنها. أعتقد أنه يجب أن نوازن دائما بين هذين الأمرين ما دام في وسعنا ذلك. لابد من حصول التغيير عاجلا أم آجلا، والثورة التكنولوجية آتية لا محالة، ولكن أعتقد أن هذا التغيير لن يحصل خلال 20 سنة المقبلة. أظهر تاريخ الإيرباص أنه يجب العمل دائما على تحديث الطائرة للتكيف مع الحاجات المستقبلية للملاحة الجوية. يؤمن قسم البحوث فيضا دائما من الأفكار الجديدة لهذه الغاية. إن المولود الجديد الذي أشرف عليه قسم البحوث يتيح لنا إلقاء نظرة خاطفة على تصاميم طائرات القرن 21. ستكون هناك طائرات صديقة للبيئة ومجهزة بغرفة اشتعال مزدوجة من تصميم شركة CFM لمراعاة مخاوف علماء البيئة. عملنا على مفهوم جديد عام 1990 يدعى الاشتعال المرحلي، وذلك مراعاة منا لقوانين الحد من التلوث. تقوم هذه العملية على وجود محقنين. هذا الأمر يسمح باشتعال أفضل للوقود تماشيا مع حاجة المحرك. يعتمد استعمال إحدى غرفتي الاشتعال بشكل كامل أو جزئي تبعا لاختلاف مراحل الطيران، ما يخفف من انبعاث أكسيد الكربون وأكسيد النيتروجين. يعتبر هذا المحرك الجديد ميزة إضافية في الطائرة، ويستخدم من قبل سويس إير وسابينا وSIS وإيدلفايس وأوستريان وفين إير. ستجبر جماعة الضغط البيئية والقوانين الصارمة للحد من التلوث أغلبية الشركات على اعتماد هذا المحرك. يجب أن تكون طائرات القرن 21 أضخم بكثير للتخفيف من ازدحام الطرق، حيث ستتمكن الطائرات الضخمة ذات الطبقتين من نقل نحو 800 مسافر، ما سيؤدي إلى خفض عمليات الإقلاع والهبوط. يوافق المسؤولون في إيرباص على أن اعتماد طائرات كهذه يدعو إلى اتخاذ خطوات تكنولوجية مستقبلية، حيث ستصبح كل النماذج مجهزة كهربائياً. بينما ننتظر تحول هذا المخلوق الجميل إلى حقيقة كي يحلق في الهواء، ظهرت طائرة الإيرباص على شكل حيوان بحري. صنعت هذه الطائرة لاستبدال النموذج القديم والثمين من الجوبي.
تشحن البيلوجا الأجنحة وأقسام بدن الطائرة المختلفة ذهابا وإيابا في كل أنحاء أوروبا. تملك شركة إيرباص اليوم نموذجين حديثين هما A340 و A380 ذات المحركات الأربعة.